गिर जाएगा। السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة. حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إخوة الإيمان أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع التوبة إلى الله. إخوة الإيمان، تزيد أهمية التوبة في هذه الأيام ونحن مقبلون على شهر عظيم رمضان المبارك. إخوة الإيمان، فمعنى التوبة الرجوع من معصية الله إلى طاعته. والتوبة واجبة. قال الله تعالى:
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. رواه مسلم في صحيحه. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري في صحيحه. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، يستغفر من الله في اليوم أكثر من 70 مرة، فما بال من هو دونه. إخوة الإيمان، كما أن لكل عمل شروطا للقبول عند الله فكذلك للتوبة شروطا. فمن شروط التوبة أولا الإقلاع عن المعصية، أن تقلع عن المعصية. فإن كنت تاركا لواجب وجب عليك فعله، وإن كنت فاعلا لمحرم وجب عليك تركه. وثانيا من شروط التوبة الندم على المعصية، أي تتمنى ألا تفعل، أنك لو لم تفعل هذه المعصية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الندم توبة. رواه ابن ماجه والحديث في صحيح ابن ماجه. ومن شروط التوبة العزم على عدم الرجوع إلى تلك المعصية، فتعزم بإرادة قوية ألا تعود إلى تلك المعصية أبدا. هذا إذا كان الذنب بين العبد وبين ربه. أما إذا كان الذنب بين العبد وبين عبد آخر فهناك شرط رابع، وهو أن يبرأ التائب من حق صاحبه. فإن كنت أخذت مالا رددته إلى صاحبه. إخوة الإيمان، هذه شروط التوبة، فإن فقد أحد الشروط لم تصح توبته ولا تسمى هذه التوبة توبة نصوحا. إخوة الإيمان، إن أبواب التوبة مفتوحة للجميع صباحا ومساء ليلا ونهارا، لكن هناك أوقاتا لا تقبل فيها التوبة. أولا حضور الأجل. قال الله تعالى: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرر. فإذا بلغت الروح الحنجرة أغلق باب التوبة. والوقت الثاني لعدم قبول التوبة طلوع الشمس من المغرب. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من المغرب تاب الله عليه. رواه مسلم في صحيحه. إخوة الإيمان، وهناك حيل في طريق التوبة، فمن الناس من تجد قد أسرف على نفسه وكاد أن يهلك من الذنوب، فإذا ذكرته بالله وذكرته بالتوبة قال: ذنوبي كثيرة وثقيلة فأنى يغفر لي. فنذكره بهذا النداء الرباني. قال الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
والحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، بقي لنا الكلام حول فوائد التوبة والاستغفار. فمن فوائد التوبة والاستغفار أولا حب الله للتوابين. قال الله تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وقد قال صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وقال صلى الله عليه وسلم: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم، وخلق الله خلقا يذنبون ويستغفرون. والمعنى أننا لو لم نذنب ونستغفر لخلق الله خلقا يذنبون ويستغفرون، لأن الله يحب أن يغفر عباده. إخوة الإيمان، ومن فوائد الاستغفار أن الاستغفار يكثر به المال والولد وينزل المطر. قال الله تعالى: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم اقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا غيثا مغيثا مريئا منيعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسع عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. عباد الله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على حبيبك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابه نبيك اجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. واقم الصلاه. الله